وجهه نظرك. نعم. زين، نبي نشاهد خروج حنا بعد. أي. نبي نشاهد خروج وتعليق، نبي نشاهد خروج مع لا، بطبيعة فتحي الحال، ومعكم مشاهدينا. خروج تعليق أنا حنا بعد وشوف. انا علقت في المباشر وقت نتفرجوا في الوحده، قلت شوف حنبعل. تابع. لم يصافح المدرب نتاعو لانه حنبعل كان مفاجئ بخروجه. صافح زميله اهو. رفض، صح. صافح زميله. لا لا. مش بس يصافح بس بشويه. بس سامي كان على اليمين. بالله يكمل. صافح زملائه، صافح زملائه وكان مفاجئ. لو نلاحظ لمحات وجهه عند قالوا له الخروج، كان مفاجئ. كان ما رضي، يعني غير راضي عنه. منصدم. أنا معناها صدمه. حقه. صدمة لينا. متفاجئ. صدمة لينا، ما بالك صدمة لي هو، لأن كنا نتفرجوا. بالله سامحني، أنا قلت المنتخب التونسي مع الأسف صابروا وبدر وعوض قالوا المنتخب التونسي ما يوجعش المنافسين، ما يوجعش، ما يوجع الشعب التونسي. غلطت في شكون يلزم يوجع. كان لاحظتوا وقت اللي تكلمت ما حبيت نسمي حتى لاعب الا اللاعب الذي امتاز. راهو عن قناعه، عن قناعة ما سميت الا لاعب الذي امتاز، وقلت لو توجد جائزة فردية حنبعل يكون بطل تونس او يترشح للدور عوض الثاني. ذكر. ما يحبش نجاوب. انا علاش ما نحبش نجاوب؟ لانه عندما يغرق فريق يغرق جماعيا بمجموع لاعبيه وباطاره الفني وباطاره الاداري واكثر من هكا.